أكثر من 10 قطع ب700 ريال تقريبا. هذه مشترياتي اللي خذيتها من شين، ما بين ملابس علوية وملابس سفلية ونظارات وكثير، لأن شين الآن عندهم عروض الصيف، خصوماتهم توصل أكثر من 85%. منتجات الرجالية والمنتجات النسائية، الأطفال، منتجات البيت، الإكسسوارات، أشياء كثير بتحصلها في شين بسعر ولا في الخيال. عندهم تشكيلة حلوة الآن للصيف. أنا شريت بعض القطع، أبوريكم إياها في الصور اللي بعدها. بعد ما تخلص وتطلب لا تنسى كود الخصم WZ، بيخصم لك 15%. إذا ما بتحتاج الحين احفظها عندك، بعدين بتستخدمها أو بتعطي أحد يحتاجها. لحقوا العروض قبل ما تخلص. يعطيكم العافية.